شو يعني جدري القردة؟ هل هو مرض خطير؟ وهل له علاقة بالقردة؟ وشو لازم نعرف عنه؟ تعالوا نحكي عن جدري القردة. جدري القردة هو مرض معدي يسبب فيروس جدري القردة. طبعا كمسمى هو غير مرتبط فقط بالقردة، والحامل الأساسي والرئيسي له هم الفئران والقوارض، لكن تم ربطه كمسمى في القردة لأنه تم اكتشافه لأول مرة في قرود المختبر. يعني هو مرض فيروسي مكتشف من زمان، تم التعرف على أول إصابة بشرية في عام 1970 في الكونغو، ثم تجدد هذا الفيروس في أمريكا بعام 2003، وحاليا رجعنا نسمع عنه مرة ثانية لأنه صار يتجدد حوالين العالم. المعلومة المهمة اللي أنا حاليا حابب أحكيها إنه لقاح الجدري أو ما يعرف بالجدر المائي يوفر بعض الحماية ضد فيروس جدري القردة بنسبة تتعدى 50%. طيب أنا لو انصبت بهذا المرض إيش الأعراض اللي راح تطلع علي؟ أعراض هذا المرض بتنقسم إلى 3 مراحل. المرحلة الأولى المريض بيكون بيعاني من حرارة، قشعريرة، بردية، آلام بالجسم وإرهاق، ألم بالعضلات، آلام أسفل الظهر. هاي في المرحلة الأولى. في المرحلة الثانية المريض بينتقل إلى تضخم في العقد الليمفاوية، بصير معاه تضخم في العقد الليمفاوية بمنطقة الرقبة زائد تضخم في العقد الليمفاوية بمنطقة الإبط، ثم ينتقل المريض إلى المرحلة الثالثة من الأعراض اللي هي ظهور طفح جلدي. هذا الطفح الجلدي يتسم في البداية بظهور مادة سائل بتكون شفافة، ثم بتحول إلى مادة صديدية أو مادة لونها خضراء. طبعا ظهور هاي الأعراض أو المراحل الثلاثة ما بتظهر مرة واحدة، في عنا إشي اسمه فترة حضانة هاي المرض. تمام؟ هذا المرض فترة حضانته من 6 إلى 16 يوم أو من 4 إلى 21 يوم. في المرحلة الأولى من فترة حضانته داخل الجسم بيكون هذا الفيروس خامل. شو يعني خامل؟ يعني بيكون لسه غير معدي، يتوجب منا إنه نكون بس حذرين. تمام؟ في المرحلة الثانية بتبدأ هاي الأعراض تظهر، ببلش عندنا عند المريض بيبلش يظهر عليه الحرارة والقشعريرة والبردية وآلام العضلات، وبنفس الوقت بيظهر عليه التضخم العقد الليمفاوية اللي في منطقة الإبط. وبهاي المرحلة إمكانية العدوى جدا جدا عالية، لذلك وجب على المريض إنه يعزل نفسه في بيته أو في المستشفى. وبالمرحلة الثالثة ببدأ معانا ظهور الطفح الجلدي، وهاي المرحلة 100% معدية، لذلك وجب على المريض بهاي المرحلة إنه يعزل نفسه تماما في البيت أو في المستشفى. وهان في نقطة مهمة حاب أنبهكم عليها، إنه المريض بظل يعدي في هذا المرض إلى أن تتساقط قشور هاي الحبوب وتكون جلد سليم محلها. طبعا بعضكم راح يسألني مين المعرضين أكثر إنهم ينصابوا بهذا المرض؟ معظم الأشخاص المعرضين للإصابة بهذا المرض الأشخاص اللي بيعانوا من نقص مناعة، إلا الأشخاص كبار العمر، الأطفال، مرضى الإيدز، أو أي مرض ممكن يؤدي إلى نقص المناعة. أنا كيف ممكن أنصاب بهذا المرض أو كيف ممكن ينتقل لي؟ طريقة انتقال فيروس جدري القردة عادة بطريقتين، إما عن طريق تواصل إنسان مع حيوان مصاب، وهي طريقة جدا جدا نادرة، أو عن طريق تواصل إنسان مع إنسان مصاب. وطريقة الانتقال بين إنسان لإنسان مصاب عادة بتتم بأكثر من طريقة، لكن بدنا نلخصها بنقطتين. رقم 1، إما عن طريق ملامسة الطفح الجلدي بطريقة مباشرة أو بطريقة غير مباشرة، أو عن طريق السوائل الجسدية مثل الرذاذ اللي بيطلع من الجهاز التنفسي أثناء الحديث، أو الرذاذ اللي بيطلع من الأنف أو من الفم، أو عن طريق السوائل الجسدية اللي بتيجي من أثر الاتصال الجنسي مثل الحيوانات المنوية. طريقة الوقاية من فيروس جدري القردة مثله مثل أي فيروس، قدر الإمكان نصنع التباعد، تعقيم اليدين بشكل مستمر، استخدام الكمامات، زائد عدم استخدام الأغراض الشخصية للأشخاص المصابين مثل المنشفة أو السرير أو معجون الأسنان أو فرشاة الأسنان. يفضل إنه نأخذ أي نوع من أنواع المكملات الغذائية اللي بتشتغل برفع المناعة بغض النظر عن نوعية الفيروس، هي ترفع المناعة بشكل عام، بالأخص منتجات الزنك والسيلينيوم والفيتامين د. وبالنسبة للعلاج إحنا بهذا المرض أو بهذا الفيروس بالأخص بنعالج الأعراض. العلاج يتم عن طريق علاج الأعراض فقط. على سبيل المثال شخص ظهر معاه حكة ممكن يأخذ نوع من أنواع الأدوية مضاد الهستامين، شخص ظهر معاه حرارة أو قشعريرة ممكن نعطيه نوع من أنواع المسكنات اللي تخفف عليه هاي الأعراض لحين الجسم يقدر على التشافي من هذا الفيروس. قد يتساءل البعض هل ممكن انه نرجع للاجراءات اللي صارت ايام كورونا؟
وهون الإجابة جاوبت عليها مؤسسة الCDC الأمريكية إنه غالباً ما راح يكون في إجراءات مثل إجراءات كورونا، ويعزى ذلك إلى 3 أسباب. رقم 1 إنه فيروس جدري القرود هو مش فيروس جديد، لكن الجديد حالياً هو طريقة انتشاره. رقم 2 إنه اللقاحات والأدوية المستخدمة للتخفيف من أعراضه هي أصلاً متواجدة وأوريدي متواجدة. ثالثاً فيروس جدري القردة بده اتصال مباشر أو اتصال قريب جداً حتى ينتقل العدوى، وعادة ما بيتم انتقال هاي العدوى بين أشخاص أصلاً ملتزمين بالكمامات وبالتباعد وبتعقيم اليدين بشكل مستمر. في الختام نوصيكم نحافظ على تباعدنا، إضافة إلى أخذ روافع المناعة اللي ذكرناها مسبقاً من فيتامين د وزنك وسيلينيوم. وأي شخص بشك بظهور الأعراض عليه مباشرة يعزل نفسه ويتواصل مع الجهات الطبية المختصة. الله يحمينا جميعاً. كان معاكم أحمد عباس، وهذا ملخص جدر القرود، والله يعطيكم ألف ألف عافية.